السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو مفرش للسفرة بشكل مربع قطعة واحدة. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم كمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. وزي ما قلنا في بداية الفيديو ان مربعنا النهاردة قطعة سهلة وبسيطة، وتقدري بقطعة واحدة بس تعملي المفرش كله، سواء مفرش سرير او بطانية بيبي او مفرش لسفرة مربعة. هيكون سهل وبسيط جدا، وانتي بتفضلي تكبري المربع بنفس الطريقة اللي هنشرحها مع بعض لغاية ما توصلي لحجم المربع اللي انتي محتاجاه. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم أو 3.75 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون دائرة سحرية. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع، ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط مش جنب بعضه في الأمام بقى، لأ عكس بعضه شكل حرف الإكس، ومن نفس المكان اللي أنا فيه هلف الخيط تاني للخلف. هلف في ايدي الناحية التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية، وانا زي ما انا كده ابرتي في نفس مكانها بلف ايدي الناحية التانية. هخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد طبعا ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه اقفال الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. طيب انا ينفع اشتغل داخل الدائرة السحرية كده يا رندا؟ لا طبعا، هتفك منك، لازم تقفليها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي الحلقة دي بلف الخيط واخرج منها بسلسلة، والسلسلة دي بتقفلي الدائرة السحرية. ولو هشتغل بغرزة الحشو في السطر الاول بعتبرها هي برضك الارتفاع. لو انا مش هشتغل بغرزة الحشو وهشتغل بغرزة اكبر منها وهعتبر سلاسل الارتفاع هي اول غرزة عندي، يبقى هزود عليها بقية العدد الباقي للارتفاع الخاص بالغرزة اللي بتشتغلي. انا هزود عليها سلسلة واحدة بس، وهعتبرهم مجرد سنادة بس تسند لي الغرزة بتاعتي. يعني مش هعتبرهم اي حاجة، هم مجرد لا شيء، مجرد حاجة توصلني للارتفاع الخاص بالغرزة اللي هقدر اشتغل بيه. طيب هنشتغل بغرزة العمود بلفة في المربع بتاعنا كله. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، هلف خيط واخرج منهم. بكون 4 مجموعات داخل السطر الاول، كل مجموعة مكونة من 2 عمود بلفة، وبعد كل 2 عمود بلفة باخد 3 سلاسل مسافة. يبقى كده عندي ده عمود وسلاسل ارتفاع فقط، سلاسل ارتفاع ملهاش اي عدد. 2 كده اول مجموعة تمام. هاخد 3 سلاسل، 1 2 3 وارجع، 1 2 3 سلاسل، 1 2 3. لو الدائرة سحرية واسعة شدي خيط البداية، ضيقي المركز زي ما انت عاوزة. كمان المجموعة رقم 3 عفوا، 1 2 1 2 3 سلسلة. آخر مجموعة عندي عمود 2. كده خلصت خلاص المربع. خيط البداية بشده وبقفل منتصف أو سنتر المربع زي ما احنا شايفين. خيطك ده هتجيبيه هنا معاكي في ظهر حرف الفي وتبتدي تشتغلي عليه. هرتفع 1 2 3، ودي الزاوية الأخيرة طبعا الموجودة عندي، اللي هي بعد كل 2 عمود باخد 3 سلسلة مثلا. سلسلتين الارتفاع أنا ماليش علاقة بيهم، بروح لأول عمود بشوف حرف الفي فين، واخد معايا كمان خيط البداية. إذا حابة تشتغلي عليه هتشتغلي عليه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. مش حابة تشتغلي عليه هتسيبيه في مكانه هنا، وبإبرة التنظيف في النهاية هتبتدي انك في النهاية بعد ما تخلصي شغلك خالص بإبرة التنظيف تخفيه داخل الشغل. همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلاسل التلاتة. مش عايزة اشتغل على الأعمدة، تمام؟ فمشيت بمنزلقة لغاية ايه السلاسل. هبتدي داخل السلاسل ارتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هما مجرد من البداية لنهاية المفرش كله او القطعة كلها اللي بتشغليها هما مجرد سلاسل ارتفاع، ما بيمثلولكيش اي عدد. هشتغل داخل الفراغ 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلف في نفس الفراغ. 1 عفوا 2 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2 زي ما احنا شايفين. يبقى بدايتنا كانت من عند الزاوية، بنبتدي نكمل بنفس الطريقة اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. فوق العمودين هشتغل فوقيهم عمودين زيهم،
1 2 فوق الزاوية برجع تاني 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بالظبط زي ما اشتغلت ايه الزاوية الاولى. 1 2 3 سلسلة 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. والسطر كله زي ما احنا شايفين فوق العمودين بشتغل عمودين، فوق الزوايا بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة تاني، وبكرر ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وبرضك بكرر اني بمشي لغاية الزاوية بمنزلقة، مش عايزة اشتغل فوق الاعمدة. طبيعي كده كده السطر اللي فات انا اشتغلت فوق الاعمدة، بس انا عايزة دايما بدايتك تكون عند الزاوية. تمام. غرزة منزلقة سليب ستيتش لغاية ما وصلت ايه للزاوية، سلسلتين ارتفاع وابتدي داخل الزاوية تاني اكرر عمودين 1 2 3 سلسلة 1 2 3 كمان مرة عمودين. طيب في المكان ده ناخد بالنا لاننا هنبتدي نكرر السطر ده كله بنفس الطريقة. اول عمودين انا مش هشتغل فوقيهم، بس هعمل ايه، هاخد سلسلتين مسافة. تمام. هسيب بقى الف الخيط واسيب 1 2 واروح لبقية الاعمدة واشتغلها بشكل طبيعي. 1 2 3 4. تمام يا بنات، خدنا بالنا الزاوية هي عمودين 3 سلاسل عمودين 1 2 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ عمودين 1 2. طيب وصلنا لنفس المكان، بعد الزاوية باخد سلسلتين 1 2 هسيب من تحت 1 2 وبروح للي بعده وابتدي اشتغل كل الأعمدة اللي بعده. بكمل عمود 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 لغايه ما اوصل للزاويه، بشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، واول عمودين باخد فيهم سلسلتين وبسيبهم من تحت واروح اشتغل في بقيه الاعمده اللي بعدهم. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقه وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بعد ما خلصت اخر عمود عندي. ببتدي في اول عمود اشتغلته واقفل بغرزه منزلقه كالمعتاد، بنمشي بمنزلقه لغايه الزاويه، وده لمجرد بس ان انا بسهل عليكم الخطوات يا بنات. تمام. عشان هي يكون في فراغات في المربع زي ما احنا هنشوف دلوقتي، فعلشان كده عايزين دايما نبتدي في مكان ثابت يكون سهل علينا الموضوع. سلسلتين ارتفاع وبشتغل في الزاوية زي ما هي 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة كده 1 2 3 سلسلة كمان 2 عمود 1 2. طيب وصلنا لاول عمودين احنا اشتغلناهم تحت اللي كانوا عندي في الزاوية، بس اول عمودين عندي في المجموعة دي بعد الزاوية اللي فوق هشتغلهم. يعني اشتغل العمودين دول 1 فوقيه 1 واللي بعده كمان فوقيه عمود. وصلنا يا بنات للسلسلتين، هنسيبهم يا رندا؟ لا، هشتغل فوقيه فوق السلسلتين هشتغل عمودين 1. ممكن تشتغلي في الحلقة الخلفية للغرزة وممكن تشتغلي من تحت الغرزة على طول 2. طيب بعد ما اشتغلت كده الزاوية بتاعتي عمودين 3 سلاسل عمودين ورجعت اشتغلت العمودين اللي تحت والسلسلتين فوقيهم عمودين كمان، هاخد بقى المرة دي سلسلتين. انا بحاول ابعد عن المكان اللي كان فيه فراغ تحت، واسيب 2. طالما خدت سلسلتين من فوق هسيب تحتهم فراغين واروح اكمل بقية الاعمدة اللي عندي 1 2 3 4 وداخل الزاوية 2 هيكونوا بقيت معايا 6 1 2 1 2 3 وارجع تاني اعد من هنا 2 عمود كمان في الزاوية 1 2 فوق العمودين عمودين ده يبقى 3 واللي بعده كده يبقى 4 فوق السلسلتين عمودين ده رقم 5 وكمان في السلسلة التانية رقم 6. تمام. واخدين بالنا دايما من الرقم العدد 6. اوكي. سلسلتين بسيب تحتهم 1 2 وبكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر.
اني بفضل اشتغل على كل عمود عمود يقابلني، وبعد كده لما بوصل للزاويه بشتغل 2 عمود، عفوا 3 سلسله 2 عمود بلفه، واكمل زي نفس الطريقه اللي احنا اشتغلناها مع بعض لغايه ما نوصل للسطر الجديد نكمله مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر، بنكرر بنقفل بمنزلقه فوق اول غرزه وبنمشي بمنزلقه لغايه الزاويه. داخل الزاويه ببتدي ارتفع 1 2 واشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، 1 2 1 2 3 وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2. تاني برجع السطر ده بكرر، هاخد سلسلتين بعد الزاوية 1 2، هسيب 1 2 تحتهم واكمل 6 عمود بلفة 1 2 3 4. طيب فين بقية الستة يا رندا؟ فوق سلسلتين بشتغل العمودين 5 6. بسم الله الرحمن الرحيم. خلصنا الستة، هاخد سلسلتين 1 2، هسيب تحتهم فراغين واروح اشتغل 6 عمود 1 2 3 4 5 6 هيكونوا في الزاوية 5 6 وهم أول عمودين من الزاوية 1 2 3 وهبتدي اشتغل عمودين الباقيين في الزاوية 1 2. تاني برجع اكرر بعد عمودين الزاوية اللي في الاخر باخد سلسلتين واسيب تحتهم 1 2 واشتغل 6 عمود بلفة 1 2 3 4 و5 و6 فوق السلسلتين 5 6. تاني بكرر سلسلتين هسيب تحتهم عمودين واروح اشتغل 6 عمود بما فيهم طبعا هيكون اول عمودين في الزاوية 1 2 3 4 وابتدي اشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبنفس الطريقة هي بنبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة عمود بلفة اشتغلناها، وطبعا سلاسل ارتفاع ملهاش اي عدد معانا، يعني ملهاش اي اعتبار معانا. منزلقة منزلقة منزلقة، انا قفلت بمنزلقة ومشيت بمنزلقتين لغاية ما وصلت للزاوية. الزاوية زي ما هي سلسلتين عمودين 3 سلاسل عمودين 1 2 والسلسلتين دول كانوا مجرد ارتفاع يا بنات 1 2 3 عمودين. تاني برجع اكرر ان انا اشتغلت الزاوية اول عمودين تحت عندي هشتغل، يبقى كده عمودين الزاوية والعمودين دول اللي تحت يبقى كده 3 4. طب انت جبتي التلاتة دي منين؟ مش هو انا اشتغلت هنا في الزاوية اخر عمودين في الزاوية بعتبرهم مع المجموعة دي، بعد 1 2 3 4 اللي اشتغلناهم فوق السلسلتين 5 و6. ونلاحظ ان طبعا معانا مفتاح المربع كله هو رقم 6، ناخد بالنا ان الحل او حل اللغز في رقم 6 في المربع. طيب وصلنا ان احنا اشتغلنا 6 عمود سلسلتين هسيب تحتهم فراغين، وطبعا احنا الفراغين اللي بنسيبهم هيكونوا بعد الفراغ اللي احنا كنا سايبينه تحت يا بنات، تمام. واروح للي بعده اشتغل 1 2 3 4 و5 و6 فوق السلسلتين 5 6. دايما بعد ما بشتغل 6 غرز باخد سلسلتين مسافة هسيب تحتهم فراغين واروح للي بعدهم ابتدي اشتغل 1 2 3 4. مكمل الستة بيكون داخل الزاوية، اول 2 من الاعمدة اللي في الزاوية 1 اللي هو رقم 5 2 اللي هو رقم 6، تمام. وارجع اكرر 1 2 3 بشتغل عمودين داخل الزاوية تاني 1 2 وارجع اشتغل على عمودين وسلسلتين، وبعد كده اخد سلسلتين مسافة من فوق واسيب تحتهم 2 وبعد كده اشتغل بنفس الطريقة. هي الطريقة اللي انا اشتغلت بيها من بداية السطر هي اللي بكملها في كل اضلاع المربع. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر هنقفل بمنزلقة. بس عايزة اقول لكم على حاجة، بداية من السطر اللي جاي لاخر سطر توصلي له لاي حجم انت محتاجاه للمربع اللي انت هتكوني بيه مفرش سفرة او مفرش سرير او بطانية بيبي، بنكرر السطر رقم كام؟ 5 و6. نفس السطر رقم 5 و6 هما اللي هنبتدي نكررهم لغاية ما نوصل لنهاية المربع او لحجم المفرش اللي انت محتاجاه. اول 4 سطور هم مجرد سطور تأسيس معايا، لكن 5 و6 هم السطور اللي هبتدي اكررها لغاية ما اوصل لنهاية المربع بتاعي او المفرش بتاعي. فاول غرزة سلسلتين ملناش علاقة بيهم، اول غرزة تحت حرف الفي بقفل بمنزلقة، بعد كده امشي بمنزلقة كمان، منزلقة كمان لغاية ما وصلت للزاوية. وطبعا ده بيسهل علينا لان زي ما انتوا شايفين ان بيكون عندي اعداد وبيكون عندي فراغات، فانا مش عايزة المكان اللي فيه الاعمدة هو اللي يكون بدايتي دايما في الشغل. هبتدي كالمعتاد 1 2 سلسلة ارتفاع، وبعد كده 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. بما اننا بنكرر السطر رقم 5، معنى اني بعد ما خلصت الزاوية باخد سلسلتين واسيب تحتها اول 2 عمود 1 2، هسيب 1 2 واروح ابتدي في رقم 3 اشتغل عمود، واللي بعده رقم 2، واللي بعده رقم 3، رقم 4، السلسلتين فوقيهم عمودين يبقى رقم 5، رقم 6. وزي ما قلنا مع بعض مفتاح المربع كله او فك شفرة المربع كله بالرقم 6. سلسلتين هسيب تحتهم فراغين واروح اشتغل 6 عمود 1 2 3 4، السلسلتين 5 6، سلسلتين 1 2، بسيب 1 2 وفي رقم 3 ببتدي اشتغل اول واحد من ال6 1 2 3 4، وداخل الزاوية اول 2 منهم هيكونوا هما 5 و6، وطبعا هيكونوا اول عمودين من الزاوية 3 سلسلة، ونكمل عمودين الزاوية الباقيين 1 2. بما اننا بنكرر فاذا بعد اخر عمودين في الزاوية باخد سلسلتين يا بنات، بسيب فراغين من تحت وابتدي اشتغل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بصوا بالشكل ده بكرر بقى، بمشي ده اول عمود بكمل لغاية ما اوصل لسلسلتين، بكمل فوقيهم 6 عمود بلفة، يعني فوق ال4 دول عمود 4 عمود، وفوق سلسلتين 2 يبقوا 6، وبعد كده باخد سلسلتين من فوق اسيب اول عمودين واشتغل 6 عمود بما فيهم طبعا السلاسل، اسيب اخد سلسلتين واسيب تحتهم فراغين واشتغل 6 عمود بما فيهم طبعا هيكون عندي سلاسل الزاوية الاولى، وبعد كده 3 سلاسل في الزاوية، واخد اخر عمودين في الزاوية اخد بعدهم سلسلتين، بكرر بنفس الطريقة. طيب والسطر اللي جاي يا رندا بيكون تكرار السطر اللي فات، سطر رقم 6، وبفضل اكرر 5 و6 5 و6 لغاية ما بوصل لنهاية المربع او نهاية المفرش بتاعي. مربع بيكون قطعة واحدة، وطبعا في النهاية بشتغل له اطار، اي اطار انتي حباه او شكل اطار معين تبتدي تشتغلي على الغرز الموجودة عندك. ولو حابين ان احنا كمان نشرح مع بعض اكتر من اطار في احرف المفروشات قولولي طبعا، وانا من عينيا الاتنين وعلى راسي من فوق. بكده بكون وصلت لنهاية فكرتنا النهاردة، ومربع سهل جدا وبسيط، بس زي ما انتوا شايفين كله شغل كده وحركات وتكات لطيفة بتدينا شكل حلو. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة تنول اعجابكم وتكون كمان سهلة وبسيطة عليكم. فضل الله يسامرة، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.